السلام عليكم، نحن تنسيقية ثورة الشعب العراق. اليوم 9/1/2020. طبعا من ضمن مشاهداتي اليوم هاي الامرأة العجوز اذا تشوفوها الان اللي هي خاله ايدها على خدها. الله يساعدك يمه، شلونك يمه؟ شلون صحتك؟ الله يحفظك الله يحفظك. حجية شلونك؟ شلون صحتك؟ ليش عندك جاية هنا حجية؟ ها؟ يومية تجين؟ على مود المتظاهرين، يعني شاركين المتظاهرين؟ منين حضرتك حجية؟ منين؟ منين؟ هنا قاعدة. نعم. أنا من داقوق. من داقوق؟ يومية تجين هنا؟ هلا بيك هلا بيك يمه. طبعا هاي مثال المرأة العراقية، شوف على كبر حالها يعني. بارك الله فيك بارك الله فيك. يعني امرأة.